السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ومرحبا من جديد بكل المتابعين والمشاركين لقناة زيكي تيفي. دائما سفيان يتمنى أن تكونوا في تمام الصحة والعافية. إن شاء الله هذا الفيديو غادي يكون موضوع ديالو أو فيديو على السوق ديال البال في مراكش. كما تنعرفوا دابا راه دخل فصل الصيف، ماشي دخل فصل الصيف، هو في normalement دابا هذا فصل الربيع، ولكن تدخل دابا السلعة ديال الصيف. الناس اللي تيبيعوا تيشريو راه عارفين بان هذه وقيت الاخر تاع شهر 4 تدخل السلعة ديال الصيف، وكاينين بزاف الناس تيسولوا على المناطق اللي تتباع فيها البال، الحوايج ديال البال، الحوايج اللي تيجيو من اوروبا. ان شاء الله اليوم غادي نديكم السوق ديال دوار ايزيكي، وغادي ندير لكم واحد اللقطات. راه انا مشيت لواحد جوج محلات قديت منهم شي بياسات كما تشوفوا. القميجه هي نيت اللي لابس، راه شديتها من تماك، اثمنه جد مناسبه. اللي عندك الوليدات، بغيتي تكسي راسك، بغيتي تلبس، راه كاينين les marques. تعتبر ارخص سوق في مراكش واقدم سوق ديال البال واقدم سوق فيه الحريفيه ديال البال هو هذاك السوق ديال دوار زيكي. كما تنعرفوا بانه راه كان واحد السوق ديال بين القشالي، كانوا الناس تيمشيو ليه تيتقداو تماك بياسات، تيطيحوا على بياسات. هذاك السوق تحيد حيت تما غادي يبنيو، حيدوا داك السوق راه كله تحيد، والناس دابا هي تتقلب على شي بلاصة اللي فيها ثمن مناسب واثمنه جد مناسبه. اليوم غادي نديكم، غادي نعرفكم على هذا السوق تاع دوار زيكي اللي هو راه اقدم سوق، وراه كانوا تيجيو ليه الناس منين ومنين، كانوا تيجيو ليه الناس من المدينه، من سيدي يوسف، من المحاميد، خارج مراكش، يتقداو الجملات يعاودوا فيها البيع. راه الحريفيه ديال مراكش كلهم عارفين هذاك السوق تاع دوار زيكي هو اللي فيه الناس. راه فيه محلات ماشي هما تيفرشوا، كاين الناس تيفرشوا ولكن الاغلبية عندهم المحلات تماك، وراه تيجيبوا السلعة السبت والحد والخميس، تكون السلعة مزيانه، تيشورتات، شورتات، سراول، سبرديلات. دابا السلعة تدخل ديال الصيف، شورتات تاع الدراري، الحويجات تاع الدراري الصغار، راه اثمنه جد مناسبه. راه تقلب راه تقريبا ازيد على 30 او 40 محل اللي كاين تماك ديال البال، راه تجي الدوخ تماك. غادي نوريكم النعت، غادي نبدا لكم النعت من الاحباس، الرومبا ديال الاحباس المشهوره. الناس اللي تيجيو في الطاكسيات راه تيعرفوا الرومبا ديال الاحباس. غادي نوريكم، غادي ندخلوا مشاري العيون بين حي زيكي وازلي، وغادي بين حي زيكي ودواري زيكي وازلي، وغادي ندخلوا للسوق وغادي نوريكم ال localisation. غادي نحط لكم حتى ال localisation تحت الفيديو. يلا let's go، وغادي نصور لكم شي لقطات الا ما كانوش الناس، انتم عارفين مثلا باش نصوروا الناس الخصوصيات تاع الناس، كاينين شي لقطات ما غاديش نصور فيهم الناس، وغادي ندوز غادي نصور لكم داكشي. وجيو جيو جيو، راه كاينين اثمنه جد مناسبه، راه كاين حريفيه تماك، تيديروا تيجيبوا السلعة البروميانه، كاين كله ثمنه يعني على حسب جيبك اللي جبتي تقدا، ابتداء من 2 دراهم pièce، ابتداء من 2 دراهم كاين تماك. يلا let's go نمشيو باش نصور لكم من الرومبا تاع الاحباس. نديرو بعدا ال casque ديالنا، ضروري ال casque ديالنا. راه هاد الايامات راه غير الله يهدي صحاب الدراجات، الناس صحاب الموتر الله يهديهم وصافي، وحق الله على الله يهديهم. راه هاد كنت نصور لكم جوج حلقات، حلقة ديال، لا، صورت الحلقة ديال السد، نزلت العزري اللي كاين في تامنصورت. اللي الناس اللي متبعين الفيديو، فاش كنت غادي بغيت نصور لقيت واحد السيد توفى، الله يرحمه، الله يرحمه مسكين، راه مات في القنطرة ديال تنسيفت اللي كاينه حدا التصفية فين كانت الزبالة حاشاكم القديمه. البارح كنت غادي لتحنوت، بغيت نصور لكم تحنوت في المحاميد. الناس اللي متبعين الباجات راه غادي تبان لهم واحد الكسيده راه وقعت في المحاميد، في المقاطعه، في القطعة ديال بين معط الله والطريق اللي جايبك الازلي جنوبي حدا شاري جلود. واحد الكسيده تماك خايبة تشتها وانا نولي رجعت بحالي كاع، ما بقات الخاطر عندي. الله يرحمه حتى هو مسكين، الله يرحمه. يلا تحياتي زيكي تيفي، نمشيو باش نوريكم ال localisation. ودابا الاخوان غادي نبداو لكم النعت ديال سوق البال دواري زيكي من هنا من الاحباس. كما تنعرفوا هذه المنطقة ديال الاحباس راه معروفة في مراكش على الصعيد المراكشي، كاع الناس ديال مراكش تعرفوا الاحباس. شنو ندير لكم شي فيديو من هاد الاحباس والتليفونات والاكسسوارات، ونصوروا شي فيديو هنايا ان شاء الله. غادي ندير لكم الفيديو كما قلت لكم من هنا من الاحباس. هذا دابا انا جاي من جهة فين كان القنطرة ساحة الكركارات، هذه هي الرومبا. اللي كاينه حدا كوسموس، الرومبا اللي قطعه شارع الحسن الثاني مع شارع الدخلة مع شارع العيون، اللي تتفرق بين المسيرة وازلي ودوار ايزيكي. هذه الرومبا راه معروفة هنايا كوسموس. تنمشي مع الطريق تاع المحاميد. هذه هي الرومبا كما تتشوفوا. تنخلي الرومبا، تندير الرومبا وتنطلع، تنسول على الطريق اللي تطلع للمحاميد. هي هذه شارع العيون، هذا هو شارع العيون، تبدا من هنايا. هنا تلقى الطاكسيات ديال المحاميد هما كما تتشوفوا على اليمين ديالي، هادو الطاكسيات ديال المحاميد. راه الا جيتي في الطاكسيات من باب دكاله غادي تنزل في هذيك الرومبا وغادي تجي هاد المسافة، راه ما كايناش، قريبه قريبه بزاف. تتمشي انت مع شارع العيون كما تتشوف، تتخلي البوسطه تاع دوار زيكي ها هي على يدك اليمين. راه كاينه واحد الطريق من هنا قريبه، ولكن انا بنوري الناس اللي تيجيو بالطوموبيلات وبالمواطر باش ما يطوا. تجيو مع الطريق الطواله، الشارع الرئيسي معروف، تجي طواله مع شارع العيون حتى تتلقى صيدلية العيون، هي حداها BMCE البنك الافريقي، وتتلقى مخبزه الاقصى. تتلقى واحد الدورة ها هي داخله هنا في وسط حي زيكي، شتيها مخبزه الاقصى، تتلقى الدورة تدخل معاها، تتخلي على اليمين ديالك دوار زيكي، وهاد الديور اللي على اليسار ديالي حي زيكي. هذه هي ال chantier اللي فارقه بين دوار ايزيكي وحي زيكي. ما تدور يمين لا يسار، كي تدور مع هاد الدورة اللي en face مع صيدلية العيون والبنك الافريقي، وتتمشي طواله وحده direct، طواله وحده حتى تيبان لك الحيط ديال الروضة، وتتبان لك المدرسة على اليسار ديالك، المدرسة ديال عبد الكريم الخطابي. ها هو بيبان لك الحيط ديالها كما تتشوف، هذا هو الحيط، هذه هي المدرسة تاع عبد الكريم الخطابي. تيبان لك تزيد واحد شوية تيبان لك مالين الطين، تزيد واحد شوية تيبان لك مالين الطين. هاد الدورة اللي تتشوفها هي هنا. غادي نعاود نرجع لكم في تتمة الفيديو. انا غادي نمشي نوريكم هاد مالين البال الاخرين اللي كاينين هنا، ها هما في هاد الديور هادو تاع حي زيكي. ها هو مول الطين هنا، راه كاينين مالين البال هنا كما تتشوفوا. انا غادي نحاول نوقف هنا باش ناخذ لكم شي فيديو. انا نوقف الموتور هنا كما تتشوفوا، ها هما الحوانت ديال البال هنا، راه كاينين شي 5 ولا مع 6 الحوانت هنا ديال البال. تجيو هنا تعزلوا. ودابا غادي نرجع لهذيك الدورة اللي كنت جاي كما تشوفوا ملي جاية الطوموبيل قبيلة، من هنا ما كنت جاي، وتندور على هاد الدورة هنا تلقى واحد مول البال ها هو على يديا اليمين، وتمشي طواله هي تنزيد واحد شوية تيبانوا ليا مالين البال، ها هما مالين البال هنايا كما تتشوفوا. هنا راه كله بال، من هنايا مالين البال تيبداو كاع هاد البلاصة عندكم ما تتشوفوا كاع هنا بال. غادي نحاول نغطي الناس باش ما يبانوش الاوجه ديال الناس. غادي نحاول نغطي هنا الاوجه ديال الناس، راكم عارفون الخصوصيات ديال الناس مثلا باش نصورها. هنا راه البال كما تشوفوا، هنا راه كله بال، كله بال. هنا جيو قلبوا، تيكون ال pièces la marque الماركات. هنا الصديق ياسين، تحية للصديق ياسين، هو شافني حتى ندير نظر كحلين ما تيعرفونيش الدراري، حيت الدراري بزاف تيعرفوني هنايا، ولكن الصديق ياسين عرفني سلم عليا. داكشي انتما تشوفوا البال هنا راه كله حوانت. هنا راه اقدم سوق ديال البال في مراكش، اقدم سوق ديال البال في مراكش، نسطر عليها. مازال ندير لكم حلقات من هنا، وندير لكم ال pièces، وندير لكم الموديلات، ونصور لكم بزاف. وهنا تيسالي السوق، تيبدا السوق ديال الخضرة هنايا لداخل، الخضرة والمواد الغذائية. يلا دابا نمشي بكم لواحد المحل دخلت ليه، عزلت منه شي بياسات نصور لكم حتى هو منه شي لقطات. وهذا هو المحل كما تشوفوا. غادي نحاول نسكي الكاميرا هنايا. هنا جيت تنعزل شي قويمجات كما تشوفوا، هنا تنعزل القويمجات. غادي نحاول نزرب الفيديو هنايا باش ما يكونش الفيديو ممل. وندير لكم بعض اللقطات من عند هذا السيد في هذا المحل. قولوا لي بعدا في التعاليق كي جاتني القويمجه. راه ماشي تتلبس la marque، ماشي تتلبس شي، راكم عارفين الناس اللي ديما تيجيو تيقلبوا على ال pièce و la marque. انا راه لقيت هنايا، راه نصور لكم واحد اللقطات، لقيت Zara، لقيت بزاف ديال les marques تتلقى. والسوق راه ما فيهش حوايج الرجال، حيت كاين بحال هذا السيد هذا مختص بالملابس تاع الرجال. كاينين محلات عندهم الالعاب، كاينين محلات مختصين بالريدوات، كاينين محلات خاصين بالحوايج تاع الدراري الصغار، كاينين المحلات خاصين بزاف بزاف. تجيو تلفوا هنايا، تجيو شي جوج هاد السوق تاع دوار زيكي تجيو تلفوا. بالنسبة للناس اللي كانوا تيمشيو للسوق ديال بن القشالي والناس اللي تيمشيو للخميس، هنايا المورد الرئيسي ديال البال في مراكش هو الدوار ازيكي. راه كاينين المحلات هنايا، الناس عندهم العزله، عندهم ال pièces، الدراري الصغار، الصبيبطات، سريولات، قويمجات، شورتات، تيشورتات. في الصيف، في الشتوى تتكون عاوتاني السلعة ديال الشتوى. جيو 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 قلبوا، جيو شوفوا وما تخافوش، راه الامن والامان، ما كاينش مناش تخاف. تسمع دوار زيكي وتخاف؟ دوار زيكي راه ما بقاش كي كان في التسعينات. الناس راه تبارك الله وعاو، ولا كل واحد داخل سوق راسو. الناس تبيع وتشري وتجري على الخبز، لقمة العيش كما تنقولوا. جاي قبيلة من الحميد شحال نشري جويت. يلا نخليكم مع واحد اللقطات من هذا المحل. على رجليه ديال الموتور. وهنا مشيت للمحل الثاني اللي كنت صورت لكم في اول فيديو حدا مول الطين. مشيت ليه، عنده تيشورتات زوينين، عنده السراول، عنده القوامج. مشيت تماك تنستي شي، لقيت شي تيشورت تنقلب عليه، تنقلب نستيه. كما تتشوفوا هنا واحد الشورت، كاين الشورتات، تيشورتات، الدراري اللي بغاو تيشورتات راه دخلوا سلعات الصيف، دخلات تيشورتات، جيو قلبوا راه تلقاو ال pièces la marque. حتى الناس اللي تعاود البيع والشراء راه تيجيو الناس يتقداو من هنا بياسات وتيعاودوا فيهم البيع والشراء. يلا نحاول نزرب الفيديو ونخليكم هاد اللقطات. تحية سفيان إيزيكي تيفي، وما تنساوناش هذيك like like. ولا عجبكم هذا الفيديو ديال الحوايج ديال البال، غادي نحاول نصور لكم الحوايج اللي تقدروا تستافدوا منهم، ملابس، اكسسوارات، اي حاجة. يلا قولوا لي كي جاكم هذا الفيديو في التعليقات، ما تبخلوش علينا، شاركوا في الفيديو. يلا تحية سفيان إيزيكي تيفي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.